السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل عام وحضراتكم بخير. وقبل اي حاجة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله واصحابه اجمعين. حبايب قلبي، ما تنسوناش باللايك والاشتراك. شاركوا الفيديو مع اخواتكم واصحابكم وحبايبكم عشان نكبر بيكم وليكم. ان شاء الله النهاردة هنقول مع بعض تفسير حلم السبحة البيضاء في المنام للمطلقة والأرملة والأعزب والحامل والمتزوج والشاب والعزباء. ان شاء الله هنقول كل التفسيرات للكل. حبايب قلبي، اللون الأبيض في المنام المتزوجة علامة على الأمن والأمان والاستقرار الذي ينعم به الرائي في حياته، كما أنه يكون بشرى على الزواج الفتاة العزباء أو الرجل الأعزب في القريب العاجل بإذن الله. وإذا رأت الحامل السبحة البيضاء في المنام فإن رؤيتها علامة على إنجاب الإناث بإذن الله. ورؤيا السبحة البيضاء في منام المطلقة يدل على العوض والبشرى الخير بأمر الله تعالى. ورؤيته للمتزوج والمتزوجة دليل على الأمن والاستقرار. ورؤيته للأرملة دليل على أن الله سيعوضها سبحانه وتعالى ببشارة خير في القريب العاجل. حبايب قلبي، ما تنسوناش باللايك والاشتراك، وشاركوا الفيديو مع اخواتكم واصحابكم وحبايبكم عشان نكبر بيكم وليكم. اي حد محتاج اي تفسير اي حلم حطوه لنا تحت في كومنت، وان شاء الله هنقول لكم بامر الله التفسير يا فيديو يا هنرد عليكم في ساعتها. متنسوناش باللايك والاشتراك. ادعمونا باللايك عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من المشاهدين. اشوفكم الفيديو الجاي على خير ان شاء الله.